السلام عليكم. مشكل مفصلات أو الأبواب الغرف أو خزائن المطبخ. نفس المشكل يتكرر، بمعنى المفصلات تتفكك. قبل أن نبدأ، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. تركيب المفصلات سهل جدا كما تشاهدون. المشكل تفكك المفصلات هكذا. إذن ما هو الحل؟ نبدأ أولا بفك المسمار الثاني، نتركه جانبا. الحل بسيط، هو هذه الحلقة، حلقة المسمار، سعرها رخيص جدا. نضع الحلقة داخل المسمار، ثم تركيب المفصلات أولا، ثم ندخل المسمار وبه الحلقة إلى مكانها. نغلقه جيدا، والمسمار الأول نغلقه قليلا قليلا، ليس بكثير. هكذا مشكل مفصلات الأبواب لن يتكرر مرة أخرى كما تشاهدون في الشاشة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة بشوشة تي في، والإعجاب بالفيديو بالضغط على لايك، وإلى اللقاء.